في التقرير الخاص، على الرغم من كل ما يجري لبنان لا يزال جاذبا للاستثمار. تقرير هنادي رحمي. لا يختلف اثنان على أن الاقتصاد اللبناني ليس في أحسن حالاته، إلا أن أرقاما جديدة خرقت هذه الصورة القاتمة، تاركة مكانا لشيء من الإيجابية، وهي أرقام تظهر أن لبنان احتل المرتبة الرابعة في منطقة غرب آسيا لجهة استقطاب الاستثمارات الأجنبية المباشرة للعام 2012. السبب الرئيسي بالإطار أنه لبنان خلال 20 سنة الماضية أظهر أن الاستثمارات بلبنان هي استثمارات آمنة، يعني لم نشهد فقاعات عقارية مثل ما شاهدناها بغير دول، ولم نشهد فقاعات مالية يعني انهيار الأسواق المالية مثل ما شاهدناها بالعالم أو بدول عربية أخرى. من هون أنه بقيت الاستثمارات في لبنان إيجابية وآمنة. حتى تقرير البنك الدولي بهذا الإطار بيعتبر على أنه الاستثمارات في لبنان بالقطاع العقاري أو السياحي أو المالي أو المصرفي أو الصناعي هي استثمارات قوية ومتينة وصامدة. عام 2012 وصلت قيمة الاستثمارات الخارجية في لبنان إلى 3.8 مليار دولار، أي بتراجع وصلت نسبته إلى 5% فقط، وهي نسبة مقبولة مقارنة مع التراجع الحاصل في دول أخرى بلغت نسبته 20 إلى 25%. فهل يحافظ لبنان على هذه الإيجابية مع نهاية العام 2013؟ بدون شك على أنه بسبب الأوضاع وين ما كان في العالم عادة الاستثمارات بتتراجع. نتخوف على أنه كمان الاستثمارات الأجنبية المباشرة في عام 2013 أنه تتراجع، بس مش بشكل كبير جدا، أنه الحركة الاستثمارية عادة بتكون هيدي استثمارات للمدى المتوسط والبعيد، يعني نسبة للمستثمر بيلاقي شو هي الأفق الاستثمارية وجدواها الاقتصادية والمالية المستقبلية. بلبنان بهذا الإطار يبقى بلد آمن ومجدي اقتصاديا وماليا. في الأشهر الأربعة الأولى من العام الحالي بلغت قيمة الاستثمارات الخارجية في لبنان $1.2 مليار، أي أن التراجع مقارنة بالعام الماضي بسيط. وإذا حافظت الاستثمارات على هذه الوتيرة يبقى التراجع مقبولا، فهل يسمح بذلك ثنائي الأمن والسياسة؟